السلام عليكم يا فخامة الشعب الجزائري العظيم الزلف اللون. الكثير من الأخوات والإخوة بعثوا لي البارح رسائل على الشخصي على الخاص، قاعدين يقولوا لي وش بيك يا عماد محبط لهذه الدرجة في الفيديو الأخيرة، وانت مال فطل عنا المورال وانت كذا وانت كذا. مانيش عارف كيفاش قريتوها اني محبط. انا البارح كنت حزين فقط، وماشي حزين على ثورتنا او على اللي وين واصلين. في الايام الاولى اذا كنتوا تذكروا كنت نقول بالكلمه اذا كنتوا تعتقدوا، وقولوا لي كذاب لا كان كذبت. في الايام الاولى كنت نقول لكم اذا كنتوا تعتقدوا انه ثورتنا راح تخلص في 4 اسابيع او في شهرين او في 6 شهور او في عام فانتم مخطئين. قلت لكم اذا كنتوا تنتظروا انه العصابه راح تعطيها لكم على طبق من فضه فانتم مخطئين. فالبارح انا ما كنتش محبط، انا عارف انه كل ما يحدث رايح يحدث. انا البارح كنت حزين على فئة من الأحرار، فئة خرجت في 22 فيفري، فئة شفت في عينيها البريق. وكي نتكلم لكم هنا نتكلم لكم على جزائريي الخارج ولا جزائريي الغربة، نكلمكم على أحرار خرجوا في بلاص دلا ريبوبليك في باريس مثلا، وعينيهم مملوئين بالبريق تاع الحرية، فرحانين شايفين الجزائر جديدة جاية. لكن غاضوني لانهم دخلوا في الفخه، انهم قنعوهم باللي ثورتنا ستخطف. دوك نفهمكم في واحد العقليه قاعدين يفهمونا في حاجه ما تدخلش في الدماغ. هزوها من الباب هذا جماعه، هزوها من الباب هذا. اخي ديما تقولوا هما واش قاعدين يلعبوا على العرقيه، على الجهويه، على المسألة الدينية، هذا علماني وهذا مش علماني. على فكرة شتو العلمانيين الملحدين دوك اللي قاعدين يستفزوا فيكم حاليا كما جاب الخير هذاك وغيره، هذوك هما كيش نقول لكم، هذوك هما الديزل تاع الأنظمة الفاسدة، هذوك هما الديازال. لذلك شتو الهاشتاغ اللي خرجوه الإخوة قالوا لهم خليوه ينبح، يجب أن تستعملوهم هذه النوعية، خليوها تنبح. لماذا؟ عم بالكم هذوك يحوسوا على زوج امور، وحده يخدموا النظام لانهم يلعبوا على العقيده، رايحين يلقاو وجهه نظر كبيره، انظار الناس تتوجه لهم كثير من باب واش قاعد يقول هذا ولا لا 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 لا. فالنظام راح يلقى فرصه، راح يلقى فراغ باش يلعب لعباته. والامر الثاني هاد الناس انتهازيين لما يوصلوا للدرجه هذه واش محوسين يديروا؟ محوسين واحد مهبول وربما يبعثوا النظام بعد واحد مهبول يقول لهم هذا يجب أن يقتل. واش يقول هو؟ يخرج في الصحف الفرنسية خاصة وفي الجرائد الفرنسية وفي القنوات الفرنسية باش يقول خرجوا عليا فتوى خطر ما أنا كنت ضد الإسلام. فيخرجوا يعطيوه لجوء سياسي ويروح ليها ويبدا يسب في أولاد بلاده. لذلك الشد ما تقدروا تعملوا له صح هو خليوه ينبح كالكلاب. ولعبوا لنا على العرقيه وعلى الاخر. هيا خلينا اليوم نحطوا نفوسنا فعلا في صفه الناس اللي قاعده تخمم بنفس العقليه هادو، العقليه تاع ما رايحين يحكمونا الدشره، يهضروا على الدشره عن من يحكي على خاوتنا القبائل. شوفوا لا لغه خشب لا عمار بوزور، هما اللي حاكمين لي بوست، هما اللي كذا جماعة أزنوف والله ما عمباليش كيفاش، هما اللي حكموا حداد من تما، الاخر تواتي من تما، كذا كذا كذا. اولا وانا اعتذر على فكرة، اعتذر لاخوتنا تاع ندروما ومنهم تلمسان، لاني كنت مرة من المرات قلت جماعة ندروما، ومايش من اخلاقي اني اصف جماعة مرتزقة لمنطقة. اول مرة قلتها عندي اسابيع، وقلت نخرج، كنت رايح نعتذر في المغاربية وتقطعت المكالمة، كنت راح نعتذر لكم يا اخوتي على التلفزيون، يعني مش حتى على واحدة من الفيديوهات نتاعي. هيا نهزو من مبدأ نخمو كيفهم صح، هذاك هو الصح، هذوك القبائل حاكمين الاخر يا اخي حنايا قاعدين نقولوا اسمعوا مليح هذه المنطقة، قاعدين نقولوا حنايا نحوسوا على انتخابات يسيروها ناس نزهاء في الاخير، باش الشعب هو اللي يختار اللي يمثلوه. صح ولا مش صح؟ قولوا لي ياك تكذب، صح ولا مش صح؟
هيا سيدي نهزو مثال انه في 57 سنه هذه، لانه الانتخابات ماهيش نازيها، ديما جماعه القبائل اللي يحكيو عليهم حكموا البلاد وكسروا البلاد وداروا البلاد قاعدين يفوزوا. يعني سماوش معناتها القبائل هادو اللي قاعدين يفوزوا بلا تريشري، هكذا قاعدين يفوزوا بلا نزاهه. علاش مقلقتكم انه الشعب خارج يرد انتخابات نزيهه؟ اذا كنتوا تمنوا صح، إذا لا انتم ما تحبوش القبائل، انتم تحبوا الكادياس، انتم تحبوا لي كابيل دو سيرفيس، كيما كريم بن يونس اللي خرجتوه في الاخير، هذا اللي جبتوه واللي ما قدرش يقول لواحد انت عنصري لانه تكلم على اللغه اللي مكتوبه في الدستور. اذا هزينا المنطق هذا، اذا فخامه الشعب خرج للشارع، يا اخي القبائل يا اخي قاعدين تقولوا اقليه، اذا خرج الشعب للشارع واسترد الانتخابات نزيهه، الا تصبح الاغلبيه هي اللي تقرر شكون اللي يحكمها؟ الا يصبح اغلبيه الشعب الجزائري، يا سيدي نقولوا اغلبيه الشعب الجزائري ما يحبش القبائل يحكموه، يا اخي الاغلبيه راح تفوتي على رئيس ماهوش قبائلي، صح ولا مش صح؟ لكنكم هاو التعامل تاعهم. يا منا الانتخابات اللي مش نازيها قال لك حكمت البلاد 57 سنه وقاعدين يتهموا في القبائل الكادياس، والان قاعدين يقولوا لنا علاه محوسين انتخابات نزيهه، خليوها نروحوا طول الانتخابات باش ما يحكموهاش هما. ما هذا التناقض؟ شنو هو هذا البارادوكس اللي ما يمنوش حتى طفل في عمره 6 سنوات؟ لذلك يا اخوتي اليوم انا فرحان، انا البارح كنت حزين، ما كنتش محبط، لانه الثورجي اللي خارج باش يجيب حق اجماعه او لازم يتعامل مع كل المناورات. وهذا هو الشيء اللي قلته لكم في الايام الاولى، وارجعوا للفيديوهات وقولوا لي يا عماد انت كذاب اذا كنت نكذب. قلت لكم اذا كنتوا تعتقدوها في اسابيع او في اشهر او في سنوات فانتم واهمون، لانه حجم الفساد، حجم جذور شجره الزقوم اللي ما زالت لداخل راهي اكثر من الشجره حد ذاتها. رانا قصينا راس الشجره اللي هو بوتفليقه وعائله بوتفليقه، قصينا الاغصان الماليه، قصينا الاغصان السياسيه، واليوم جايب لك لجنه حوار. شوفوا معايا، شوفوا النفاق، ديما شوفوا النفاق. جايب لك لجنه حوار فيها ناس متصورين مع شمعون بيريز، معطيت لهم ميدالية فخر وما نعرف واش من عند ساركوزي. احنا نتكلموا على نوفمبريين باديسيين. فيها نساء قالت لك انا ندير حوار مكرة في صالة المكرة تاع خوتنا في ورقلة. فيها نساء قال لك هذيك سجناء الرأي ما همش سجناء الرأي. كاينه فيهم اللي قالت لك انا رايح نحبي عند التوفيق، وهذه اللي رايحه تحبي ما نعرف واش رايحه دير، كي تروح تحبي الله اعلم واش رايحه دير. هاد الناس خرجوا لك ناس قاعدين يدافعوا عليهم ويخمجوا لك في طالب بتصويره مع تصويره بوتفليقه. هذا الطالب اللي اسمه سامي يجب ان ننسى اسمه، يجب ان نتفكروا العمل اللي عمله هو وزملائه باش ما نبخسوش العمل اللي قاموا به زملائه، لانه راه مع مجموعه من الطلبه وكان هو اللي هز الميكرو فقط. لازم نتذكروا الافعال. فخامه الشعب الجزائري وصل للوعي هذا. شوفوا التناقض، يخمج لك في واحد دار لقطه فارقه فيقت الكثير من الناس، انه هاد الناس اللي قاعدين يدافعوا على ما يسمى نوفمبر وباديسي ما قاعدين يدافعوا الا على مصالح شخصيه، هي تقسيم البلاد من اجل مصالحهم. قادرين يقبلوا الجزائريين يتقاتلوا من أجل مصالحهم. أنا كنت حزين البارح لأنه الكثير من الأحرار سواء في الجزائر أو عندنا احنا في كندا أو في باريس أو غيرها تركوا أماكنهم وهما أحرار. أنا أعرف أنهم في قلوبهم أحرار، لكن تركوها من مبدأ واحد غلب، واحد ضجر، واحد قلق من اللي قدامه. وهي عقلية جزائرية بامتياز. يروح العرس يقول لك وقعد معايا ذاك انا ما نحملوش. نحن في ثوره، ما يهمنيش شكون اللي على يمني شكون على يساري.
ما يهمنيش. واذا كان عنده ايديولوجيه مش كيما تاعي، اذا كنت انا مانيش اسلامي وهو اسلامي، لا يهمني مادام قاعد يلعب على هذا. اذا كان عنده ايديولوجيه فاهمها بالخطا، محوس يقسم البلاد بطريقه غير مباشره، انايا مهنتي وشن هي، مهمتي وشن هي، نحاول نفهمه اذا كنت فاهم انا صحيح، مش ننفر عليه، مش نفروا عليا باش هو يزيد يروح للمجموعه نتاعو اللي قاعده تفهم فيها باللي هذا الجزائري مثلا اللي كذا، او ما يحملكش انت العلماني غدوه ويقتلك. انت يا لما تفهموا باللي تحترمه، لكن ما تحترمش الايديولوجيه نتاعو، ما تقدرش تقبلها، هو راح يتقبل يتناقش معاك. لما يتناقش معاك وربما انت تردوا للطريق الصحيح، والحمد لله ردينا كثير من الناس الى الطريق الصحيح. البارحة فقط في الأسبوع الماضي رديت الكثير شخصيا، رديت الكثير من الأحرار اللي كانوا يعتقدوا أنه حل الجزائر في يد القايد صالح. لماذا؟ ديما نقولها في فيديوهاتي، نقول يا جماعة ما تحبوش الإنسان وما تكرهوش الإنسان، ما تحبش عماد وما تكرهش عماد. عماد هذا قادر يغلط، هز الحاجة اللي قادر يقولها عماد وصاوبه صائبه. انا مثلا القايد صالح كانوا يسبوا فيا في الاول، كانوا يقولوا لي كيفاش انت تأيد القايد صالح. انا مانيش قاعد نقيد في القايد صالح، انا ايدت حاجه قام بها، حاجه قالها لما قال سنطبق الماده 102 الماده 7 والماده 8، انا حييت صرفقت قلت اذا عملها فهو يعني سيدخل في مجال ابطال الجزائر. لما ما عملهاش خلاص، او موش صفة القايد صالح. لكن المنافقين يهز لك القايد صالح ويدمجه لك في الجيش الشعبي الجزائري. فاهمين كيفاش؟ عم بكم عليه فرحان لثلاثة امور. اليوم الطلبة مع الشعب نتاعهم اثبتوا ان فخامة الشعب الجزائري لن يعود، واثبتوا ان فخامة الشعب الجزائري فهم كل الالاعيب. أكبر دليل على ذلك يا جماعة ما وقع للألماس. الشعب الجزائري كان يحب الألماس، قام بخطأ استراتيجي ضد إرادة الشعب، قالوا له اجبد روحك. لما رجع فتحوا له يديهم. هذا هو الشعب اللي نحوسوا عليه. عماد غلط غدوة، قلت لكم هذاك النهار، قلت لكم شتو البشماق اللي ربونا به ماتنا تاع النيل وهذاك، كون نغلط أنا ضد إرادة الشعب هزوا لي البشماق للوجه، ماهيش حتى للظهر، للوجه. هكذا تمشي الأمور. فرحان للطلبة، فرحان لأمر آخر وهو كنت قاعد نقوم به يعني صراحة منذ مدة، خاصة لما زرت فرنسا، وهي انتظروا يا إخوة قنبلة ضد الهاربين بأموال الجزائريين إلى فرنسا، وضد حتى مسؤولين فرنسيين متورطين معاهم. كي نقول لكم ماشي نقول لكم بعد ايام، ربما بعد اسابيع، وربما بعد حتى شهور، لانه تحقيق كبير، لكن قنبله. والحمد لله وفقنا ربي الى امر اخر. الامر الثالث اللي راني فرحان به، كلما وصل مستوى المناورات الى هذه الحقاره، يعني انه يستعمل لك كريم يونس اشخاص في الثوره المضاده اكل عليهم الدار وشرب. لما راح يدخل لك الارندي وافلان وتاج، يا جماعه هاد الثلاثه رؤوسهم حاليا في السجن، ويقولوا لنا لازم تقبلوهم. مهبول تايا. الحاجه تاني، منظمه المجاهدين اللي رجعت للمجاهدين، وتفرحك لما توصل الثورة المضادة أنها تقام على واحد كما توفيق ديزاد وغيره من الأوباش اللي البارح كان ينتقد في القايد صالح، اللي البارح كان حاكم هذاك الرابور مقعدو قدامه يقولوا ما تحشمش تدير غناية على الانتخابات، وهو درك موش يغني على الانتخابات، يرقص على 1:30 كما يقولوها المصاروة. عندما يصل هذا المستوى لثورة مضادة، فاعلم أن الشعب، فخامة الشعب، هارب على هذه السلطة الحاكمة بأشواط ضوئية. الجمعة 27، أنا مانيش شمس الدين، أنا ما نتنبأش، لكن أعدكم أنكم ترون طوفان بشري على مثال 14 مارس وغيره من الطوفانات اللي خرجت في الجزائر العاصمة في مارس. أعدكم بذلك.
والله العلي العظيم متيقن بالنصر لهذا الشعب اللي وصل لهذا الوعي، متيقن بالنصر، تيقني أني أتكلم معكم حالا درك. سلام الأحرار على فخامة الشعب الجزائري العظيم.